السلام عليكم ورحمة الله. عشاق ال XADV، غادي نديرو واحد المقارنة بسيطة في الأثمنة ديال ال XADV في الدار البيضاء أو في المغرب بصفة عامة، ومقارنة في إيطاليا. في الأثمنة مختلفة تماما. كما كتشوفوا في كازا 12 ونص، 13، 12، 12، 15، 17، 13، 13 ونص، 13. أثمنة زعما خيالية بصراحة. الثمن الأثمنة الدراري 14. المهم نتوما شوفوا الأثمنة. هاد المطر هادو الدراري 17. هاد المطر ما دايرينش هاد الأثمنة الخيالية، راه ما دايرينش اصاحبي. راه الديوانة هي اللي كتقهرنا حنايا وكتاكلنا وديما مديا لينا رزقنا. زعما كتحمي الصناعة ولا شنو تتحميو؟ شو 20 مليون، 200 ألف درهم، 16، 17. غدهشرو بالمقارنة اللي غادي نديرو ملي غنمشيو لإيطاليا. تشوفوا الأثمنة المعقولة صراحة اللي في المتناول بالنسبة لواحد عاشق هاد الدراجة هادي، راه في المتناول. شوف 17، هم مكسلة 18، فهمتيني؟ صراحة هادشي هذا وتا في ال SH وتا في ال TMAX وتا فين ما تدخلوا عندي ال page تلقاوني داير شي مقارنات شحال. دابا درت مقارنة أخرى فهاد الآونة الأخيرة باش نشوف الأثمنة واش تغيرات واش لا. بحال ال ADV دايرة عندنا هنا 13 مليون، شي كيقول فيها 11 ونص، شي 13. بزاف اصاحبي، راه ما يمكنش، مستحيل مستحيل. حنا نبقاو نخلصوا عليكم، حنا نبقاو خدامين عليكم. جاتنا ناقصه بزاف، بقاو خدامين عليكم. شحال حنا نبقاو خدامين عليكم؟ وما كاينش حتى شي صناعة بعدا هنايا اللي زوينة. اللي اش احنا ما شريناش كاع، اش غنديرو؟ غنمشيو دابا لايطاليا وانتم غتشوفوا الاثمنه المعقولة اللي في المتناول. ها انتم وشوفوا معايا 8000 اورو، 8600، 8800. وهادي moto جدادة، ماشي زعما قدام ولا مكرفصين ولا الماضي. شوف تبارك الله شوف بقى كيدير الموتور نقي الدراري و faible kilométrage، فهمتي؟ kilométrage ماشي زعما ماطر اللي عيانين ولا مسخسخين ولا. شوف اللهم بارك. ها نشوف 7000 اورو، 7500. وتصور معايا انت كون كنتي تما اللي عندهم هما السميك ديالهم هما كاع ما تقارنوا بديالنا حنا كاع، لا مقارنة. وشو الاثمنه شحال دايرين؟ وهنايا خصك لا شريتي موتور تشري chinois يوصل عليك هنا ب 12000 درهم، خارج ب 3000 درهم ومع 4000 درهم، وصل عليا انا هنا ب 12000 درهم. شوفوا الاثمنه الدراري، شوفوا وشوفوا. والديوانه الصراحة تزيد، وما ننساوش موالين المواكز اللي تيجيبوا الماطر، هذوك راه ماشي تيزيدوا، هذوك راه تيقزروا قزاره. هذوك قزاره ديال البشر هذوك، الله يسمح لهم ولا هم ولا انا. شوفوا الاثمنه، شوف بزاف هادشي الدراري، راه ماشي زعما. اما اللي دخلتوا لل SH غتلقاو اثمنه ما تدخلش لكم كاع للراس. تلقى الروبو دايرة مليون ولا مليون ونص ونقى، اما 300 Smart كتلقاها بثلاثة، جوج ونص مغربية. ايه غنمشيو دابا لاسبانيا. الصراحة ايطاليا هي اللي فيها نفس la marque اللي كيكون في المغرب كيكون في ايطاليا بزاف. كنلاحظ هاد القضية هادي، كندير فيوزا ولا هذاك كاع بحال هذاك السمية اللي تندير انا بحال ما كايناش عندهم هما. شوف الله اعلم، فهمتي؟ كنكتب XADV ما تيطلع ليا والو، تيطلعوا ليا شي ماطر اخرين، شي Africa Twin وشي. اسبانيا 9000، هذيك TMAX هذيك. شوفوا الاثمنه عندهم الدراري، باش تعرفوا الدراري الدراجات راه ماشي هما دايرين شي اثمنه غير معقولة، راه غير حنايا عندنا هنا في المغرب كيوصلونا باثمنه غير معقولة بتاتا. اشارة، هذا الانستغرام ديالي كما كتشوفوا كما مكتوب تمايا. غتدخلوا الدراري عندي الانستغرام غتلقاو بزاف ديال الفيديوهات كيدويو على ال SH، على الترقيم السابق، على القسيم، على الاثمنه ديال TMAX، ديال ال SH، على الاوراق، على ال son، على الترقيم السابق، على بزاف تاع الحوايج. كما كتشوفوا راه بزاف. دخلوا عندي تما تستافدوا بزاف صراحة.